السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير الحمد لله، صحيحه لاباس. سنه سعيده ان شاء الله، كما باش ما تمنيتو في حياتكم. مسيره جيده، مسيره موفقه صحيحه، نتمناو الخير هاد السنه ان شاء الله، تعود علينا بالخير والهنا والتيسير. دابا انا جيتكم بواحد الوصفه ديال البرد. نرجعوا دابا الوصفات ديال البرد، دابا دا وقت البرد وداكشي كلشي تيكحب، كلشي شويه الانسان رجعوا للوصفات ديال والدينا ديال زمان. مابقاوش عيد دواء بزاف، راه عاوتاني مضر للصحه. انا هاد الوصفات تنظن العيالات اللي قدي في السن واللي كبر مني تعرفوا هاد الوصفات. انا جيت نعطيها للبنات اللي عاد مبتدئات في الحياه، تيطروحوا مساكن ما كيعرفوا عيد الدواء وهادي. انا جيت لهم بهاد الوصفه اللي تريحهم. هاد الوصفه مزيانه بزاف، ضربات البرد. واحد تيبقى يكح، تيبقى هاد الحنكوره كتضرو، صدرو كيضرو بزاف، ما كينعش الكحه. لا حول ولا قوه بالله العظيم. تيداش على الدواء نرجعوا للحاجه الطبيعيه. هذا براد ديال اتاي تيتكون من هذا قرفه راه سخونه، ها هي القريفه عواد نعملوها هنا. هاد باديانه، ها هي باديانه جوج منها، قعقله 3 الحبيبات ديال القعقله، ها هي سكينجبير الخضر طري، ها هو معلقه منه حكيته ودرت معلقه منه هو تيقطع. وهذه الفليفله هذه ماشي ما تحلوها ما والو، هنا غادي ترميوها تخليوها حتى هي راه مهمه. وكنكبوا عليها، كنكب عليها الماء طايب. ها الماء طايب هاك كنخليه. دابا انا تنديرو كنخليه 4 السوايع حتى 5 السوايع، وهو يترقد مع بعضياته. وملي كنجي نعس كنشرب واحد حسب ما قدرتي، كاس ولا نص كاس ولا 4 كاس حسب ما قدرتي. هاد الشيء راه مهم بزاف، مهم ديروه البنات. انا هاد الوصفه كنعطيها للبنات المبتدئات في الحياه. هما الناس اللي قدي وكبر مني ولا هذا راه كيعرفوا هاد الوصفات القديمه. من بعد عاوتاني غادي نجيو للزيت البلديه، راه 3 الوصفات ان شاء الله غنعطيها لكم هذا النهار، واللي ارتحتوا فيها واللي هي عجبتكم ديروها. دابا كناخذوا شويه زيت البلدي، تمن 2 معلقات كبار، ياك تمن 2 معلقات كبار. هي عندي بهذه المعلقه هذه. المهم كنشدو سكينجبير مدقوق، غبره، هذا مدقوق ماشي خضر. ها هو كنشدوه معلقه ونص بحال هكا، نحركوه بحال هكا. تيتحرك مزيان، تينسجم مع بعضياتو هكا بحال هكا. من بعد غادي نسخنو، نديرو ليه حمام مريم، غير يدفى شويه ونشربو ونعس. وصدقوني والله العظيم ديك الكحاله كتبقى تنقص كل ليله. الحق كل ليله بقاو ديروا هاد الوصفه هادي بالزيت البلدي وسكينجبير. راه الرحمه سيدي ربي، الرحمه كتنزل، الرحمه عند سيدي ربي. انا حيت دابا اللي غادي نستعملها حتى الليل غندير ليها حمام مريم، خليه يدفى شويه، دفى بحال جسمي، وغنشربها وغادي نعس. ديك الكحه نديرها اليوم الليله، ومن بعد نديرها 3 ايام حتى 4 ايام، وغادي ترحموني على هاد الوصفه هادي. لا هادي ديال البريق ولا هادي، كلهم مزيانين للصدر.
مزيانين بزاف. كاين عاوتاني عندي الحامض، هذه البصله محكوكه، هذه البصله حكيتها وعصرتها، كركوبه البصله حكيتها وعصرتها. هذه كتقوي المناعه وكتحارب حتى هي نزلت البرديه. حتى هي هذه واخا تشربوها بالنهار ماشي مشكل، تشربوها كاس، غتعمروا هذا الكاس. هذه بصله وحده حكيتها وعصرتها، وغادي نعمر الماء حتى لهنايا حتى لهنا، وغادي نشربو. غنزيد معاها كمل لكم، غنزيد معاها معلقه ديال الحامض، معلقه ديال الحامض ها هو معصره، تما نص حامضه كتعطيني معلقه الحامض. كنزيدو معاها بحال هكايا. هذه حتى هي مهمه، كتعطي المناعه للجسم، كتسخن الجسم. المهم هادو كلشي كيسخن الجسم، كتسخن الجسم، كتعطيك المناعه، كتحارب، كتعاونك في جسمك مزيان. كنزيدو عليها الماء بحال هكايا، الماء شويه سخون ماشي سخون بزاف، واخا غتجيكم شويه في الشريب قاصحه خاصكم تصبروا ليها مزيان هكا. مازال غادي نزيد انا نعمر حتى لهنايا. المهم انا وريتكم الطريقه كيفاش. وتشربوا هذا ماشي بالليل، هذا شربوه فوق ما بغيتو، فوق ما قالها لكم راسكم شربوه، راه مزيان هذا. وهذا دوموها مده يحيد هذا البرد، الانسان تولي عنده شويه المناعه، يدافع نزلات البرديه. يشرب كل نهار، يتشرب هذا كل نهار. كل نهار غادي تحكي بصله وديري معاها نص حامضه وتشربيها، غادي تحسي براسك خفيفه. ولكن دوميها، راه ماشي تشربيها نهار وتقولي لا، دوميها. وتفكروني على هاد الثلاثه ديال الوصفات، راها مهمين بزاف. سمعوني يا البنات، راها مهمين، تشربوهم ما تقولوش لا ولا هادي ولا هادي، راه تشربوا هادشي اللي بغيتو تدافعوا. الجسم ديالكم يدافع على بزاف ديال الامراض، هادي راه كتدافع على هادي بحال كتشربي داكشي ديال الدواء، بحال كتشربي الدواء، ولكن هادشي طبيعي، هادشي طبيعي الحمد لله. خاص الانسان يعيدهم وصفات البلديه. هادشي كلشي كانوا هادوما باش كانوا كيداويونا والدينا، وهادشي هادوما العشوب اللي نداواو بهم مزيان. وكنا ما والله العظيم كيجي البرد ما كيديش منا نهائيا. عمر راسنا ما عرفناها كيضرنا ولا نكحو ولا هادي ولا. انا راه كبرت في بلاد فيها الثلج، وسبحان الله ديما جسمي سخون، لان كنا كناكلو داكشي البلدي، كناكلو راس الحانوت كيديروا ديما هادشي. هما ديما كل فصل عنده ماكلته، كل فصل ديالو عنده الماكله ديالو، كل فصل. سبحان الله زعما داكشي. نتمنوا هادشي يرجع. ديك الحلبه هي مهمه بزاف، كيديروا الحلبه ويديروا الرفايس ويديروا هادشي ديال هاد النبات ديال التراب، النبات بحال البقوله بحال سميتو بزاف، كلهم هادوك مهمين في البرد. تاكليهم تيعاونوك في جسمك، تيعاونوك تتولي واحد السيده في شكل. سيرتو البنات مساكن عاد اللي طالعين عير ساندويتشات، عير هادي رجعوا الماكله الشعير، ورجعوا الماكله الحمراء، ورجعوا الماكله. انسان عمرك رشك بحاجه صحيه، ولا تشهيتي شي حاجه في الزنقه وكليتيها ماشي مشكل. المهم واكله شي حاجه اللي جسمك مرتاح فيها. وهادشي ما غنقول لكم. ونتمنى هاد الفيديو يعجبكم، نتمنى يعجبكم، وبارطاجيوه مع كاع الاهل ديالكم الاصحاب ديالكم، وديروا هاد الوصفات راها مهمه. هاد زيت البلدي تاني وسكين الجبير تاني راه ماشي. انا
انا فين ما كيدخل البرد هذا هو دوايه، هذا دوايه فين ما نمشي نعس تنشرب حسب مقدوره ديالي، راه نقدر نشرب حتى نص كاس في معلقه سكينجبير نشربها ونعس. والله الكحه ما كنحاربها بحال اللي كتحاربي العادو ديال البرد، بحال كتحاربي العادو ديال البرد. مزيان الدوره الدمويه والجسم ديالك كله تيسخن، راه مزيانه هذه، مزيانه بزاف، مزيانه بزاف البنات، مزيانه بزاف. هذه تاني هاد العشوب ديال البراد تا هما مزوينين، تكوني هكا كتفرجي في التلفزيون فعاد ما ديري ندير كويس ديال هاد العشوب ونشربهم مع جوايه الربعه جوايه الخمسه من تكوني مرتاحه ونشربهم. وفي الليل ملي نجي نعس نشرب هذا بالنهار. هذا البصله والحامض هذا بالنهار هذا يشربوا ماشي مشكل، ولكن هادو سخان شويه، هادو هادي كتقوي المناعه، هادي كتسخن الجسم، هادي اللي في البراد كتسخن الجسم. وهذا سميتو هادو كلهم كيسخنوا الجسم. هذا الزيت البلدي سكينجبير، كتباني كتنعسي بحال اللي عندك شوفاج في الفراش ديالك، كتسخني سكينجبير تيسخن، وزيت البلدي راه غني تعرف كلشي كيعرفوا المنافع ديالو وكلشي. البصله حتى هي راه ما نقول لكمش عليهم، هادشي ما نهضر لكمش عليه، راه معروف. انا كنبلغوا البنات اللي هادشي ما كي يعترفوش به، خصهم يعترفوا به. راه هذه هي الا داومتي هادشي هذه هي الحياه. ديما كتحسي براسك خفيفه وتحسي براسك ماشي ما كتصبحيش عيانه ومدقدقه. البنات ديال دابا ولاو بحال عيالات اللي عندها 60 عام ولا لا داكشي كلشي لا، يعني التغذيه ماشي طبيعيه، ماشي طبيعيه. وسنه سعيده ان شاء الله تدخل علينا بالخير والهنا والسعاده، ونتمنوا هذه البلاد تزيد من معطياتها من المزيد ديالها، ونتمنوا الدراري والبنيتات الله يوفق ليهم والله يعطيهم ما كيتمنوا في حياتهم. والسلام عليكم. هادشي ما نقول.